مرحبا، وصفتنا اليوم بيتزا باللحم على طريقتي، من أطيب الوصفات اللي أعملها على طول. راح نعملها اليوم بطريقة مضبوطة والعجيناية حيل ناجحة وخفيفة مثل القطن. بس تجربون الطريقة راح تعتمدوها مثلي أكيد، وبصراحة تطلع كثير أطيب من اللي تتقدم بالمطاعم. تابعوا الفيديو إلى النهاية حتى تحصلون على نفس النتيجة. ويلا نبدي بالمكونات ونقول بسم الله. عندي هوني 4 أكواب طحين ومعلقة كوب ملح. نخلط الملح مع الطحين ونتركهم على صفحة بين ما نحضر باقي المكونات السائلة. وعندي هوني كوب ونص ماي دافي ومعلقة أكل شكر، وراح أضيف معلقة أكل من خمرة ستار مايا، خميرة فورية سريعة الذوبان، نوعيتها حيل مضبوطة، والشي الحلو بيها بسرعة يختمر العجين بيها. بس تذوب الخمرة عدنا نرجع نضيف 3 معالق أكل مليانين حليب طوز ونخلطهم. بس يذوب الحليب نضيف 3 كوب زيت، وبس يندمج الزيت عدنا مع الحليب نبدي نعجن، نضيفهم بالتدريج ونعجن. وحتى إذا كنتم تريدون تغيرون بالحشوة عادي، أهم شي عجيناية البيتزا مضبوطة وناجحة، أو تعملوها مثل ما عملتوها تطلع تجنن. وآخر شي نضيف شوية زيت ونعجنه ونلمه. ونغطيها بنايلون وقطعة قماش ونتركها بمكان دافي لمدة 45 دقيقة حتى تختمر ويتضاعف حجمها. وبهذا الوقت نحضر باقي المكونات. عندي هوني لحم عجل تقريبا 400 غرام، أو تعملون حسب حاجتكم مثل ما ترشعون، كنثر متون وشرايح رقيقة بهذا الشكل. نضيف اللحم بالطاوة على النار ونضيف ماي حسب الحاجة ونغطينه، وبس تتراكم فوغة اللحم عدنا نشيله ونتخلص منه. وبعدها نترك اللحم على نار هادئة إلى ما ينشف ماي اللحم عدنا. وهوني قبل ما ينشف ماي اللحم عدنا بشوية نضيف له ملح حسب الحاجة وقدر معلقتين أكل زيت، ونرجع نغطينه إلى ما ينشف ماي اللحم عدنا. وهون يكون ماي اللحم نشف عندي واستوى. بس راح أضيف له رشة فلفل أسود وأقلبه شوية ينحمس عندي، وبعدها أطفي النار وأتركه على صفحة. لصلصة البيتزا نحتاج بصلة وحدة حجم وسط و3 طماطايات مقشرين حجم وسط. أما نثغم البصل بإيدنا ثغم ناعم أو نثغمها بمحضرة الطعام، بس أهم شي يكون الثغم ناعم حتى لا تبين قطع البصل عندنا بالصلصة بعدين. إذا تريدون تستخدمون الصلصة السريعة اللي استخدمتوها بالفيديو السابق، أو تعملون هذه الصلصة هم طيبة حسب رغبتكم. والطماطة هم راح أثغمها إلى ما تصير عندي مثل العصير حتى لا تبقى بيها قطع عندي. وإذا تريدون تخلطوها بخلاط العصير، أهم شي بس تصير الطماطة مثل العصير عندكم. وبطاوة عنا نضيف قدر 3 معالق أكل زيت، ونضيف البصل ورشة ملح ونقلبه. إلى ما تاخذ لون ذهبي عدنا نضيف فص ثوم مبروش، وبعدها نضيف الطماطة عليها ومعلقة أكل معجون طماطة وثلث كوب ماي ومعلقة شاي شكر ونص معلقة شاي فلفل أحمر حاد ونص معلقة شاي زعتر بري. ونضيف له ملح حسب الحاجة،
ورشة فلفل أسود، ونغطيها ونتركها على نار وسط كم دقيقة إلى ما تثخن وتستوي عدنا. ما تاخذ وقت كثير، كم دقيقة وتستوي. وعندي هون شوية فطر طازج. الفطر الطازج كثير أطيب من الفطر المعلب، بس إذا ما كان متوفر عندكم استخدموا معلب هم يصير، بس أكيد بالفطر الطازج تطلع أطيب. نقطع الفطر شرايح رقيقة حتى يستوي عندنا بعد ما نشوي البيتزا. وعندي هون جبن موتزاريلا، أي نوع جبن موتزاريلا يصير. وراح أستخدم جبن قشقوان هم، بس كم برشتونه. بالنسبة لكمية القشقوان اللي أضيفه، مثلا عندي 3 كواب من جبن الموتزاريلا، أخلط معاه كوب جبن قشقوان مبروش، يعطينا طعم كثير طيب. بس إذا ما كان متوفر عندكم استخدموا بس جبن موتزاريلا. وهوني بعد 45 دقيقة تكون العجيناية اختمرت عندي. وبهذا الوقت نعلق الفرن على درجة حرارة 220 مئوية من الأسفل حتى يحمى عدنا. أنا راح أعمل قطعتين كبار، وإذا تريدون تعملوها 3 قطع. ما ندعكها كثير، بس مجرد نلمها حتى تنفج عدنا بسهولة. ومباشرة نمدها بالشرح، نحط شوية زيت بأسفل الشرح، ونحط ورق الزبدة حتى يبقى الورق ثابت عدنا من نمد البيتزا. وندهن ورق الزبدة هم بشوية زيت، وتكون سماكة العجيناية رقيقة عدنا، بس الحوافي ثخيني نعمله. نحدد حوافي البيتزا بهذا الشكل حتى يطلع شكلهم حلو ومرتب. وبعدها نوزع الصلصة اللي حضرناها، ونوزع الجبن عليها، وتكون كمية الجبن حسب رغبتكم. ونوزع قطع اللحم والفطر عليها. نمد قطعتين البيتزا ونشكلهم بنفس الوقت، ويبقى عدنا بس نشويهم. وآخر شي راح أمسح حوافي البيتزا بشوية زيت زيتون على الخفيف حتى تتحمص الحوافي عندي. وقطع الفطر هم راح أمسحهم على الخفيف حتى يستوون عندي، وأدخلها على الفرن. مثل ما قلت لكم درجة الحرارة تكون 220، ومن تستوي من الأسفل عدنا نرفع الشرح طبقة لفوق حتى يستوي الوجه، ونحط الشرح الثاني حتى نخلص أسرع. ما تتخيلون ايش قد تطلع طيبة. أريدكم تجربوها وتعطوني رأيكم بيها. وهذه كانت وصفتنا اليوم. وإذا عجبتكم الوصفة لا تنسون اللايك للفيديو ومشاركة الفيديو. وإذا كنتم جداد على القناة اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الإشعارات حتى يجيكم إشعار من أنزل فيديو جديد. والمقادير مكتوبة بصندوق الوصف. وألف عافية.